بويا بويا. شا كاين صباح ربي؟ المدير قال لي جيب بوك. جيب على قال لك جيب بوك؟ شا كاين؟ ما على باليش بويا، والله ما على بالي، هو قال لي جيب بوك. غير هكا قال لك جيب بوك؟ غير هكا. ماك داير والو؟ ماني داير والو بويا. هيا تبعني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى، مرحبا الحاج. كي راك داير؟ لاباس الحمد لله. شوية ولدي. هذا ولدك؟ ولدي هو ولد من؟ ولد امهم. واه اسمح لي الحاج، بصح ولدك هذا راه insupportable. ولدك هذا ولدي خاطيه ال portable. لا ماشي عنده portable. ها. ولدك لقيناه عنده خدمي. ولدي لقيتو عنده خدمي. واه. ما تكذبش على ولدي، ولدي ما يكذبش. ما نكذبش. كان عندك خدمي؟ لا. تما راني نكذب. لا انت ما تكذبش ولدي. ايوا ولدي ثاني ما يكذبش. ها في زوج ما نكذبوش. في زوج حاشا. شنو قلت تكذب؟ انا قلت لك تكذب؟ لا ما قلتليش. ولدي ثاني ما يكذبش. هيا بصح كاين واحد فينا كذاب، يا اما ولدك يا اما انا. وبالك خدمي. يا ودي الله. ها. لقينا الخدمي عند ولدك. ولدي لقيت عنده خدمي. لقينا عنده خدمي. لقيت كان عندك خدمي؟ ما كانش عندي انا خدمي. ولدي ما يكذبش. يا ودي وانا راني نكذب. انت لقيت عنده خدمي؟ لقيت عنده خدمي. انت ثاني ما تكذبش. تشك يا حي، هاي شكون اللي راه يكذب فينا؟ قال عندك خدمي؟ لا بويا ما قاش عندي خدمي. ما يكذبش ولدي. يا ودي الحاج مع الشيطان، قلت لك باللي لقينا عنده خدمي. انت ثاني ما تكذبش. يا ودي على بالي باللي انا ما نكذبش. ها بلع فمك انت يا شو الاحترام كي داير قدامك يضحك؟ هذا احترام، هذا يحترم بوكي من هاك. مين شافني كانت عندها الحرارة ما يضحك. قلت لك خدمي ما تديش معاك الليتي. ها شت ها الهضرة. يا ها الهضرة، علاه ما ديرش على بوك ولدي؟ قال لك ما ترفدش معاك. قاع ترفد خدمي. ها شت رفد لام ما تبانش. ها ينعرفك معلم يعطيه. يا لا الحاج شو هذا؟ نربي فيه. ها التربية كيما هاك. ها انت ما تكذبش ولدي. انا ما كذبش. هو ثاني ما يكذبش. شوف خدمي اللي تدي، قلت لك دي خميس نص نهار ولا اثنين. كي تخرج برا نير بيك واحد ولا عطية. نشعوني هذه. ايوا والله قلت لك ولدي ما يكذبش. والله لا مليحة هذه. تما انت راك انت توري له، انت تربي فيه كيما هاك باش يرفد معاه الخدمي. بصح ولدي ما يكذبش. يا على بالي صح ولدك ما كذبش وانا ما كذبتش، انت ثاني ما كذبت. شا قلت ولدي؟ احترم نفسك. لا على بالي راني انا نقول ما كذبتش. انت ثاني ما تكذبش. au fond واه ما كذبتش. واه على بالي بصح انا ثاني ما كذبتش. وفي الحاشية فيها. المهم درك ولدك ثاني يكذب. رفد معاك لام نرفيك المعلم عطية. هي ها هي الحاج مع الشيطان. هذا ولدك جبد خدمي للاستاذ في الكلاسه، طرطق له خدمي قال له على ما عطيتنيش 20 ولدك مبوقل صفر ما عنده والو. وليه المعلم يطرطق له مسطرة. يا ودي مسطرة هذيك غير بغى يخوفها بالمسطره. هو ولدي بغى يخوفها بالخدمي. لا الحاجة خوفا. لا الحاج كيف هذه خوفا؟ يا ودي نعلو الشيطان. انتم لازم تعاونونا، انتم تعاونونا باش نربوا ولادكم، انتم في الدار وحنا هنا في l'école. انت تكذب؟ ما نكذبش. ولدي ثاني ما يكذبش. تك يا حي، هذا ما كذبت لي انت، غير انت تكذب انت ما تكذبش. اسمح لنا يا الحاج، اسمح لنا اللي عيطنا لك وبغيت اللي فد معاك دبر راسك شفرة، ارفد معاك اللي بغيت. ها دروك انتم دروك ولي تكذب يفد معاه شفرة. ها دروك راني نكذب. وانت قلت له ارفد لام معليش. لا هذيك انا نكذب؟ لا ما تكذبش. ولدي يكذب؟ ما يكذبش. وانت تكذب؟ وانا ما نكذبش. انت كذب غير بالشفره. ها شفت كيفاش في الشفرة كذبت انا. الهضرة ثاني نكذب فد معاك سيف. هيا ها الهضرة تلفتها لي الحاج. جي معاك ال bloc. والله لا غاية. ها التربية، ها التربية. انت قعدت تما تبين لي في سنك عجبك الحال، راك فرحان دروك من راك مع ابوك. انا اليوم غادي ندير حفلة. ولدي شجاع. ولدك شجاع. هيا خرج عليا، خرج عليا واسمح لنا اللي عيطنا لك. اسمح لنا. روح روح. انت ما كذبت، انا ما كذبت، ولدي ما كذب. غير روح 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 راهي سهل.